مرحبا بكم في قناة إفادة للدواجن. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي الكرام متتبعي قناة الإفادة للدواجن، مرحبا بكم في فيديو جديد يعرفنا عن حبة السوداء أو حبة البركة وفوائدها. نبدأ بهذا الفيديو بحديث ورد عن النبي الإسلام محمد صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الحبة السوداء شفاء من كل داء إلا السم. قلت: وما السم؟ قال: الموت. حبة البركة من النباتات الموسمية التي تنمو في البلدان حوض البحر المتوسط، وتحتوي بدورها على 30% من الزيت و45% من زيوت الطيارة. هذه الزيوت الطيارة تحتوي على 24% من مادة الثيموكينون، والتي يرجع لها التأثير المضاد للبكتيريا والفطريات والديدان، إلى جانب تأثير الزيت أيضا كمضاد للأورام السرطانية، كما أثبتت ذلك أحد العلماء بكلية طب الأزهر بمصر. أما الاستخدامات التطبيقية لزيت البركة لها تأثير فعال على الديدان الشريطية والديدان الكرش في الأغنام، كما أنها لها تأثير فعال على المكورات العنقودية الذهبية والسلمونية، أو أيضا لها تأثير فعال على المكورات العنقودية وهذه المسؤولات البكتيرية. تم عزلها من اللحوم الدجاج، وتمت دراسة تأثير زيت حبة البركة في بحث تم إجراؤه في مصر، وكان من التوصيات البحث إمكانية استخدام زيت حبة البركة في مصنعات اللحوم الدجاج لتقليل من نسبة التلوث بذلك الميكروبات. وفي بحث آخر عن استخدام مسحوق حبة البركة في علف الدجاج البياض بنسبة 2% يؤدي إلى زيادة إنتاج البيض المخصب، وبالتالي تحسن الصحة العامة للدجاج مما يزيد إنتاجيته. وأثبتت الدراسات الأخرى أن الحبة السوداء لها تأثير محفز للمناعة لمرض نيوكاسل والجمبورو في الدجاج التسمين، وأيضا لها تأثير حبة السوداء على المناعة الدجاج البلدي المطعم ضد مرض الكوكسيدا، كما وجد أيضا عن إضافة مسحوق حبة السوداء بنسبة 2% إلى علف له تأثير منشط للنمو في الدجاج، وقد عزى ذلك إلى تأثير منشط للحبة السوداء على العصارة الصفراوية، والتي لها تأثير على زيادة هضم الدهون الموجود بالعلف مما يزيد زيادة الوزن. إخواني أخواتي الكرام متتبعي قناة الإفادة للدواجن، اضغطوا على زر اللايك ليصلكم كل جديد واشتركوا بالقناة.